أيتها الصديقات، أيها الأصدقاء، مرحبا بكم. الناس الكل نعرف أن النظام السياسي الحالي هو نظام أحمق وغبي، وينجم يوصل السلطة كان الأغبياء والحمقى، وينجم ينتج غير التخلف والانحطاط والتبعية والدمار العمراني والفكري والاجتماعي والدمار الحضاري. عندنا تو 10 سنين والأمور قاعدة كل عام معناها تتدهور سنة بعد سنة. بالطبع مع عداء القليلة معناها اللي هم متمسكين من الحكم، أمورهم قاعدة تتحسن نهار بعد نهار، وأمورهم بعيدة معناها اجتماعيا وماديا ومن كل ومن ناحية السلطة وإلى آخره. أما أغلبية الشعب معناها يسون en دي سوفرير، معناها معناها قاعدين معناها يعيشوا في حياة ضنكة نتيجة معناها الحماقة اللي معناها امتازوا بها السياسيين وخاصة معناها البرلمانيين، ومعناها كل معناها الحكومة معناها بكل الحكومات المتعاقبة معناها منذ 2011. بالطبع النتيجة هذه معناها الوضعية هذه نتيجة علاقة غير شرعية بين الفكر الإخواني والفساد. دونك الإخوان في حاجة للفاسدين باش يستعملوهم ويخدموا بهم ويوصلوا بهم للسلطة، والفاسدين في حاجة للإخوان باش يحميوهم، وكما نقولوا بالعامية يطفيوا عليهم الضوء وما يحاسبوهمش وما أمورهم تبدا ديما معناها هيك. إذا الوضعية هذه ما لازمش تتواصل، يلزم معناها سيفلي لا فان دو لا كرياسيون، ويلزم معناها الأمور الجدية، الإصلاحات الجدية. الإصلاحات الجدية معناها فيها أربع نقاط باش نقولهم بعد من بعد. عندنا النظام السياسي الحالي الساعة هو السبب البريء، وهو الذي يسمح للفاسدين والفضويين من تسلل البرلمان، وهو الذي يجعل البلاد في تجاذبات مستمرة بين الرئاسات الثلاثة، وهو الذي يحمي الفاسدين والإرهابيين. أول الإصلاحات الضرورية الكبرى التي ستضع البلاد على المسار الصحيح. دونك الإصلاحات هما كما قلت أربعة. أول حاجة هو تغيير النظام السياسي، وهذا قابل للنقاش. يمكن ناخذ فيه ديسيزيون عن طريق استفتاء شعبي، أو عن طريق معناها مناقشة في البرلمان، ومش البرلمان هذا يعني يعتبر البرلمان هذا هو نتيجة نظام فاسد، وبكل الأحوال مثل المجلس التأسيسي اللي شرع على النظام الحالي. ومعناها هما في الحقيقة ما يمثلوش الشعب، يمثلوا الإخوان ويمثلوا لوبيات معناها الفساد والمافيات ولوبيات التهريب. دونك المسألة الأولى هي مسألة معناها تغيير النظام السياسي. هل سيكون رئاسي؟ هل سيكون برلماني أو شبه برلماني إلى آخره؟ مسألة قابلة نتركها للنقاش. أما المسألة الأخرى اللي هي معناها تريزيجونت هو تغيير القانون المنظم للأحزاب. مش معقول معناها عصابات أقرب منها للمافيا وعصابات إرهابية وعصابات معناها فوضوية هي اللي قاعدة معناها تنظم في شكل أحزاب من غير محاسبتها ومن غير محاسبة موارد تمويلاتها إلى آخره. دونك يلزم تغيير القانون المنظم للأحزاب، ثم القانون الانتخابي. بالطبع معناها البرلمان ردوه ملجأ للحصانة والهروب من المساءلة والعقاب. يكفي باش تكون عندك فلوس وتخلص معناها من الناس اللي باش ينتخبوك، وتخوض حملة انتخابية معناها بالفلوس، ماهيش بالفكر، مش عن طريق قناعات فكرية إلى آخره، وإنما عن طريق معناها ماركة 50 دينار الصوت إلى آخره باش توصل للبرلمان. وهذا مش صعيب على بارونات التهريب وعلى معناها الفاسدين بجميع أنواعهم. دونك المسألة الثالثة هي تأسيس محكمة دستورية. ما يلزمش البرلمان قاعد معناها يفي بارتي جي بارتي في نفس الوقت، وهذا مش معقول. معناها مش معقول في حتى معناها نظام سياسي، مش معقول. يلزم معناها البرلمان يكون يخضع لسلطة أخرى. السلطة هذه هي تأسيس معناها محكمة دستورية، هي اللي تفض النزاعات وتفض المسائل معناها القانونية، وتفض معناها كل ما هو متعلق بمعناها أعمال البرلمان. إذا أربع أشياء كان نبداوهم بالترتيب حسب درجة معناها السرعة نتاعهم. أولا تغيير القانون المنظم للأحزاب. ثانيا تغيير القانون الانتخابي.
ثالثا تأسيس محكمة دستورية. هذا ثلاثة نقاط ايجون، معناها ما يزيدوش يصبروا 10 سنين ديجا باسي، يكفي معناها باش من إضاعة الوقت. وثم تغيير النظام السياسي. تغيير النظام السياسي لا يمكن يتم فيه نقاش واسع في البرلمان، داخل البرلمان، والا يقع فيه استفتاء شعبي، والا تقع فيه نقاش ثم معناها يمشي الاستفتاء الشعبي. هذا اللي حبيت نقوله. ماذا بيا لو كانت بارتاجيو الفيديو على اوسع نطاق باش تبدا الناس الكل معناها على علم، معناها باش يعرفوا اساس المشكل شنو هو. اساس المشكل شنو هو اللي خلق معناها التدهور الاقتصادي والاجتماعي، واللي خلق حاله معناها كارثيه. هما الاعوجاج اللي موجود في النظام السياسي، معناها اللي هما كما قلت ثلاثه نقاط: القانون المنظم للاحزاب، القانون الانتخابي، والمحكمه الدستوريه. هذول الثلاثه يلزمهم يتبدلوا، وتقعد مساله تغيير النظام السياسي يلزم تكون معناها ان كونسنسيس معناها بتاع الناس الكل، وبتاع معناها تهم الشعب الكل، ما تهمش كان مجموعه 2011 اللي هم معناها خدموها على حسب مصالحهم، وحسب معناها وحسب معناها اعتبارات شخصيه، ماهيش اعتبارات وطنيه تونسيه تهم الشعب الكل. بارك الله فيكم والى اللقاء.